كنا جيل ضربنا في الشوارع وتعبنا كتير، لكن لما خرجنا حبينا الموت، حبينا الدم، حبينا كل شيء. كان أول مرة يشوف النور في شوارع مصر المطفية. كان أول مرة يفكر إنه يطارد حرامية. كان أول مرة يبلع إيده ويرفع صوته ويقول يسقط. كان جسمه ينفض غضبه فوق رصفان الشارع، حمل ضرب العسكر والدخان والجوع والجري طول الليل والنوم على اسفلت الشارع، تتحمل صمد الخايف جواه، قهر العله الدايبه، مالنا ومال الحاكم وكلاب الحاكم، احنا جنب الخير عايشين. اشتد العود وخرج، وفي كل الميادين ناس اول مره يشق زعقهم حلق الصمت، كان مستغرب يسمع صوته يعارض ويقول لا لاول مره. عاش الطاعه العاميه، المر يدوبه على انه الطن، كان بيطيع الامر، كان بيطيع الامر. وانا وسط الوف وشوش مصريه جميله وبنات شيبه وعواجيز وولاد عمر الزهر الاخضر فيهم لسه ما تعكرش هواهم، خارجين لا بنقول لا. انا مش هطول عليكم عشان ما تقولوش، لكن في حادثه مره في السعوديه من يومين ان واحد المصريين خطأ رجعت عند المصريه في احمد الجزاوي، ده محامي مصري كان بيدافع عنه، وطبعا حكموا عليه بتهمه غريبه، وبعد التهمه ما لقوها صعبه قوي راحوا ملفقين له تهمه جديده. لكن ده بيفكرني قصيده قديمه كتبتها عن واحد اسمه محمد مسالم كان في لبنان، واتهموه في جريمه لانه كان متخلف عقليا ومريض، وقتلوه وصوتوه في لبنان كده، لسه شفناها سنتين اقول لكم قلت ايه ومين او لسه بنقول، لانه كان ساعتها الوريث هو اللي قاعد على العرش. ولما لمحتك عيوني بكت، قلت اعرفك اكيد انت جارنا واسمك مسالم كمان زينا، في حضن الحواري شربت الامل وشقشق نهارك سعيد للعمل، طلعت الصباح اللي طلعوا جدودك تشقشق حدودنا تسلم حدودك، رماك مر قدرك على دربنا وباسبور وفيزا في اقصر سفينه، تخوض القمار تلف البلاد، يحطك عمرهم يزقك خرابنا، وموت الرئاسه في جسم العليل اللي بينا اتهزم، تشيلك سفينه جدارها العدم، تحطك بلاد تشوف الندم، وياما استقرت بخلدك مواني، وياما بكاك الغطا والالم، عاندت الصباح اللي شقشق بالك، وكلت الخضار اللي طالوا العدم، وزي ما طردك حطامي في بلادي رماك على النهايه حطام العجم، سقيم والعلل بتنهش جبينك، وكل الضباع اللي فاتت قصادك واقفه بتنهش في الغلا والسدك. قول لي ولو في الشهاده مقصدك ازاي ما هزش منظرك وانت بجلدك والدماء فوق العمود، زي الذبيحه في يوم 3 قلب الوريث، ولا قال ولا تنفس